تعالى اقولك سر تسويه الكرنب اللي يخليه مستوي كله نفس السوا ومفلفل كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، وخطير ولونه احمر كده وجميل. اول حاجه ان الرصه بتاعتنا الصف الاولاني لازم يبقى عكس الصف التاني، وتمشي بنفس الخطوات كده، صف عكس صف صف عكس صف عشان كله ياخد نفس السوا. تاني حاجه هنعمل بقى التغطيه بتاعته، وهي عباره عن صلصه، وهنحط بقى شوربه، اي شوربه عندك، وهنحط شويه فلفل اسود وملح للتنكيه. مش هنحط ملح كتير، هي مجرد للتنكيه بس كده. وهنحط كمان نعناع جاف، وهنبتدي نقلبهم بالشكل ده وننزل بيه على الكرنب بتاعنا. مش هنغطي لغايه الاخر، لازم تبقى بس الشوربه باينه كده من على الحرف زي ما انتوا شايفين. هنحطها بقى تستوي، وبعد ما تستوي لازم نهزها نفس الهزه دي كده. وطبعا وهي بردك على النار وهي بتستوي لازم نهزها كده كل فتره والتانية عشان ياخد نفس السوا كده من تحت ومن